فاش غادي نبغي نزيد او الموتور، فاش غادي نبغي نزيد اول étape اللي غندير شنو هي؟ غنشد l'embrayage. واش la famille، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير ويكون كلشي في système مزيان وفي moral top كما العادة. باش ما نطولش عليكم ان شاء الله، هذا الفيديو هذا راه غيكون باين من العنوان ديالو، فيديو تعليمي ديال السياقه ديال ال moteur vitesse première تحت، كلشي الفوق راكم عارفين. جبت لكم la Benelli TRK 502 cc في la machine، اللهم بارك. كنا درنا غير العادية، هذه ال X ماشي ال normale. باش ما نطولش عليكم، الا بغيتو test drive ديالها ان شاء الله من هنا لقدام يكون، ولكن دابا غادي نركزوا واحد التركيز على تعليم السياقه ديال الموتور. باش ما نطولش عليكم نتلاقاو في الفيديو، وركز معايا مزيان. هذا الفيديو هذا ماشي موجه غير للدراري، لا، دراري وبنات. كما كنعرفوا دابا كلشي ولا كي consommer الماطر، داكشي علاش حاولت انني نعاود ندير هذا الفيديو هذا اللي كنظن انا المرة الرابعة ولا الثالثة اللي غنديرو. شوف باش ما نطولش عليك، نتلاقاو وسط الفيديو. ال Benelli TRK 502 cc ال X كما قلت لكم ماشي normale هي هذه. المهم كما كتعرفوا ان ال Benelli عندها واحد ال système ديال في la boîte vitesse internationale، première تحت وكلشي الفوق، كما عاطين ال CMATI حتى هي. داكشي علاش الناس ولا عندهم واحد الاقبال على ال CMATI وعلى ال Benelli وعلى ال Voge وشحال من حاجة. كما كتعرفوا هذه ال Benelli جبتها لكم لحقاش فيها l'embrayage و vitesse و sixième، غادي تعاونك انك تسوق الا كنتي باغي تبدا مبتدئ بال cinquante ديال شي حاجة vitesse، راه غادي تعاونك. كنتي انك باغي تدخل نيشان على الموتور كبير غادي تعاونك في جميع الاحوال. باش ما نطولش عليك، اول حاجة عندنا هنايا كتبغي انت بغيتي تتعلم تسوق، ياك؟ عندك هنا في اليسار ديالك l'embrayage اللي هو هذا، هو راه باين كاين l'embrayage. في الجهة الاخرى كيكون عندك ال frein ديال الرويضه القدام، حتى لهنا متفقين. عندك لحقاش انا نوضح لكم واحد القضية، السوقان ديال ال vitesse كتخدم بيديك بجوج وبرجليك بجوج. اذا عندنا اليسريه كيكون فيها l'embrayage و levier vitesse اللي كيكون هو هذا، première لتحت والبامور الوسط وال deuxième troisième quatrième cinquième sixième الفوق، متفاهمين. الجهة الاخرى شوف معايا الجهة الاخرى كيكون في اليمين ديالك ال frein ديال القدام مع l'accélérateur راه باين، وفي هذا الجنب هذا عندك ال frein ديال الرويضه اللور، وهذا هو اللي خاصك تكون شاد له واحد العبار، تكون عندك العبار باش تتحكم في ال frein ديال القدام عندك في يدك، وفي ال frein ديال الرجل اللي كاين هنايا ديال الرويضه اللور. حتى لهنا متفاهمين. وريتكم دابا بحال قلتي la base اللي غادي تسوق بها الموتور، خاصك تعرف منين غتكسيري، منين غتفراني، منين غدوز، منين كذا. هادشي راه واضح. دابا غادي ندوزو الاخطاء والبلانات اللي ما خاصكش تحاول انك ما ديرهمش كانك مبتدئ. انا كنقول لكم هذا الفيديو هذا للمبتدئين، ما يجيش شي واحد اللي pro ويتفرج ويقول لك لا يدير هكا ولا يدير هكا. انا كنعطي واحد les étapes اللي واضحين وساهلين. الانسان مبتدئ ما عارف، ما عنده حتى علاقة بالموتور، يلا جاتو فكرة غيشري موتور، كنقول لك اخويا كنعاونك ولا اختي كنعاونك كيفاش ت manipuler داك الموتور ديالك في ال départ. حاجة باينة انك يلاه شاري موتور ما غاديش دير له هاد العمارة كاملة في ال départ، خاصك تخدم شوية خفيف باش تحكم الموتور شحال من حاجة. عاد ديك الساعة كيولي هاد العمارة هادي راه ديك الساعة راه ساهل في التركاب وكلشي باين. المهم اجيو معايا لهنا باش نشوفوا مزيان. دابا انا ركبت في الموتور، هانتوما شوفوا كيفاش انا واقف، كيفاش رجلي محطوطين normal. غتدفعني لهكا غنكالي، غتدفعني لهكا غنتكالا عادي. ما غنحطش رجلي هنايا وما غنحطش رجلي هنا وما غنحطش رجلي هنا، غنحط رجلي هنايا. هاي متفاهم. عندك اول حاجة الموتور هو قدامك، les commandes هما عارف شنو كاين. اجي باش تعرف، عندك هنا ديال ال démarrage، ها هي ملي ك démarrer start هي هادي، راه كلشي كيكون هنا مرسوم ياك. عندك هذا ال kill switch، هادي كتقطع ال courant، coupe courant، ها هي هنا راه دايزه، ها هي راه غتعطيك هنايا الدورة باللي راه كلشي مرسوم. وفي هنا غادي تبان لك الرسومات، راه في اي موتور مرسوم فيه هادشي هذا راه غادي تفهم، لحقاش هاد الرسومات دايرين بحال الخشيبات، واخا ما عمرك شتي شي حاجة في الموتور غتشوفهم غادي تفهم، ياك حتى هنا متفقين. عندك اسيدي في الجهة الاخرى هذا ديال ال phare وهذا ديال الكود، عندك les signaux ها هما، وكلاكسون راه هو هذا راه باين. ما عليناش. اول étape كيكون هذا ال courant هذا طايح، كنصايب ال courant ديالي ها هو دابا الضو دايز، ال contact هو هذا كنخشيه هنايا طق، انا دورت حتى لهنا واضحة. عندي واحد اللعيبة بغيت ناكدها لكم، هو في الطابلو دابا كتبان لك première، راه دايزه première، ال rapport دايز. اذا الا بغيت نديماري دابا يقدر يكون عندي واحد الخطر الا ما كانش الموتور فيه système ديال ال sécurité. الا ما كانش الموتور فيه système sécurité، ان الا ضربت start غينقص بيا الموتور، غتسمع ديك درد. ولكن هذا لا، علاش؟ انا باش نتفادى ان هذا المشكل يطرا لك اصلا، حاول تشد l'embrayage، شد l'embrayage طلع الفوق، ها هي شعلت الان neutre، ها هي pas mort. هذه هي l'étape ديما تبقى ديرها باش تتفادى المشاكل. والا جيت دابا لهنا ونديماري، ها ال moteur démarre normal عادي عادي، حتى لهنا كلشي واضح. courant اللي قلت لكم ها هي، قربوا ليها، ها انت الموتور ها هو من هنا الساروت. الا جيت لهنا ال kill switch غندير ليها طق، انا سكت الموتور. عرفتوا الدور ديالها دابا ديالاش؟ حتى لهنا واضحة الامور، وما بغيتش شي واحد اللي يطرح عليا شي سؤال بحال هكا في هادشي اللي وقع. اذا كما قلت لكم ان الموتور المهم ما كنقولش لك انا غتبدا بحال هكا بهاد الثقل بحال هكا ولا كذا، لا تقدر كما قلت لك غتبدا بموتور صغير اللي كنعطيكم بحال سيماتي، بحال خرجوا بزاف ديال les marques. المهم هذه البينيلي TRK 502 X كما قلت لكم كنفرقوا ما بين العادية وال X بهاد les rayons اللي كاينين في الجوانط. العادية كيكونوا جوانط عاديين، هادو فيها les rayons باش تقصر شوية l'aventure وشحال من حاجة. وال sabot اللي كيكون حتى هو، واش فهمتوا؟ المهم الموتور تبارك الله كيبان لك مهزوز وعالي على ال normal. ال normal كتكون محدوره، ما نقولش لك مقموعه ولكن كتكون محدوره. بغيت نوضح لكم واحد القضية اللي الا طرات لك وانت حاجة normal، يلاه شاري الموتور يطرا لك هذا ال plan هذا، غتنوض اول étape غدير غتهز التليفون وتعيط لهذاك اللي شريتي من عنده، خويا هذا الموتور هذا ما بغاش يديماري وانا يلاه هذا واخدو. لا، ركز معايا الا تكون داير هذا الغلط هذا. اول حاجة انا ركبت في الموتور ياك، غندور الساروت صافي. شنو غادي يبان لك؟ غادي نديرها، غنبقى غنبغي نديماري، غنشد ال frein démarrer ما والو، ناري الموتور ما بغاش يديماري، ناري en panne وانا عاد شاريه، ناري غيسلخوني مالين الدار، ياك هادو هما الافكار اللي كيجيو. المهم اجي شوف معايا مزيان، عاد ركز بشوية عليك ما طاري حتى شي حاجة. غتجي للطابلو غتفكر هادشي اللي قلت لك، غتشوف في ال rapport غتبان لك بلي ديزا première. ها اول غلط، انت ما درتيش داكشي اللي قلت لك. ها اول غلط انك خليتي première. الحل ديالو ساهل، غنمشي نشد في l'embrayage ياك، وغنمشي لرجلي لتحت، غنخشي رجلي تحت من هادي وغنطلع غير نقشه صغيرة باش طق. هاي دازت ال pas mort، ها هي l'injection خدمات، ززت l'essence داز حتى لهنا متفاهمين ياكو. وثاني حاجة اللي كطرا لشحال من واحد هو انك ركبتي وخليتي ال piqué. تعلم تكون فيك واحد القاعدة، une fois كيطلع طاف جمع باش تكون هو هذاك. ومنين غنجي لهنا هي ديمارات، وسير توجه لديك الوجهة ديالك اللي انت غادي ليها. حتى لهنا الامور واضحة وباينه. شوف دابا غادي نبدا معكم في واحد القضية اللي زوينة، هو غنديماريو الموتور. باش غادي نبغي نزيد او الموتور، باش غادي نبغي نزيد اول étape اللي غندير شنو هي؟ غنشد l'embrayage ياك، غنشد l'embrayage وكما قلت لكم première لتحت وكلشي الفوق، système international. اسمع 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 اسمع، طرق première داز. منين داز دابا ال première ماشي غنطلق l'embrayage كامل، الا طلقت l'embrayage غادي تسكت بيا، ملي غنطلق l'embrayage غادي تسكت. شوف معايا العبار ديال l'embrayage ملي غنطلق صبعاني بشوية، شوف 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 الموتور ها هو واقف. une fois غنطلق شوية شوف كي غيدير، ها الموتور غادي باينة واضحة، لا ما نكسيري، حيت لا كسيريت تقدر دير انا طحت، هذا غيولي مشكل كبير. طلق غير شوية غير شوية غير شوية غير شوية، ها الموتور غادي، ها الموتور غادي، رجلي تهزات على الارض، ها الموتور غادي، انا غادي، ها هو، انا باقي ما مكسيريش، ها هو غادي غير راسه، انا باقي ما مكسيريش. بزاف، فهمتوا؟ واحد القضية ما عمرك تطلق l'embrayage. انا غندير لكم هاد la faute هادي واخا غنفراني انا، ياك؟ الا جيت نطلق l'embrayage بزاف شنو الموتور كي غيدير؟ ها هي سكتات. انا دابا راه شديت ال frein باش ما ينقصش بيا، باش نوريكم الغلط اللي غيدير. وتخيل معايا انت معول انك تزيد وسكت بك الموتور بحال هكا، التوازن ما شادوش، غتبقى طاق تحتي الارض. وهذا واحد الخطا كبير اللي كيطراو بزاف ديال الناس، وكيقدر تخرج يكونوا عندك les dégâts بواحد ال quantité كثيرة بزاف، les dégâts في ال moteur، les dégâts في صحتك، لحقاش الموتور ثقيل يطيح لك على رجليك، يحكمك ال crash bar في ركبتك مع الارض، تولي في مشكل كبير. داكشي علاش انا عطيتك هاد الفيديوهات، عطيتك هاد les astuces في هاد الفيديو هذا، باش انت تدخلهم في دماغك وتبقى ديما une fois تركب فوق الموتور، ترد la scène اللي تفرجتي فيها وتعرف les fautes اللي كاينين وتعرف داكشي اللي خاصك ديرو بالتطبيق هو هذا. دابا غندوزو les rapports كيفاش كيدوزو بطريقة اللي واضحة وباينه باش تعقل عليها. démarrer ال moteur باش يدوز لكم داكشي هو هذاك. بعدا عقلتو بعدا على ال démarrage ولا ما عقلتوش؟ دابا الموتور هو pas mort، ياك؟ ما دايز حتى شي vitesse. ها هي ال neutre شاعله، ياك؟ ال N شاعله، هاد ال N كتعني ان ال pas mort neutre، ما كاين لا première لا deuxième لا والو. غنبغي ندوز première، غنشد l'embrayage، غنشد l'embrayage، غنبرك première لتحت، عقل première لتحت وكلشي الفوق، بمعنى ان ال première كتبرك عليه الطريق ها هو داز، هذا هو ال première. الا طلقت l'embrayage ال moteur غيزيد، باينة ياك؟ غنزيد بالموتور، غنبغي ندوز deuxième، première rapport الاولاني غادي يتسالى. شنو غادي ندير؟ غتكون رجلي هكا، غنخشي رجلي تحت هاد ال levier هكا، ها هو، وغادي نطلع كلشي الفوق، فاهمين؟ شوف معايا هنا في الطابلو شنو مكتوب، شنو مكتوب في ال tableau؟ deux، جوج. الامور واضحة. اذا ال rapport الثاني داز. غنزيد بال deuxième، غنزيد بال deuxième، غنبغي ندوز troisième، غنبغي ندوز troisième، عاوتاني غتكون رجلي بحال هكا. شنو غندير؟ غنخشي رجلي تحت ال levier وغنعاود ندير نفس l'étape اللي درت باش ندوز deuxième. طراق، ها هي troisième داز. شوف معايا في الطابلو، لا quatrième بلاتي، ها troisième، شفتوها؟ غنبغي نعاود نفس l'étape بلا ما تشوفوا، شوفوا لي غير في الطابلو. طراق، ها هي quatrième، طراق cinquième، طراق sixième. هنا انا غادي بغيت ال grattage، شوف معايا ال grattage كيفاش غادي ندير له. هبطوا معايا لتحت شوفوا، انا كنكراطي، ما غادي نفراني ما حتى شي حاجة، غنخلي الموتور يهبط غير الريجيم ديالو، غنطلع رجلي فوق ال levier هكا ونبرك بحال غندوز première. ها هي cinquième، ها هي quatrième، ها هي troisième. شوف معايا في الطابلو واش كاينه troisième ولا لا. كاينه troisième. اذا الامور واضحة وباينه، حتى لهنا راه كلشي باين وواضح. دابا نوريتكم l'étape اللي كتدار فاش كتكون غادي سايق في الطريق. انت سايق في الطريق، هاد l'étape اللي وريتك هي اللي انك كتبع حتى لهنا واضح. كان هذا واحد الفيديو اللي واضح وصغير وقصير في نفس الوقت باش نوضح لك الطريقة ديال انك كيفاش تسوق. oui انا غنضرب لكم واحد الدويره خفيفة هنايا باش تشوفوا الموتور كيفاش كنتحرك به، وداك التطبيقات اللي قلت لكم كيفاش كتطبق بسهولة. باش ما نطولش عليك خليك معايا مع ال cinématique هذا اللي غتشوف الطريقة كيفاش غنسوق فيه الموتور، وديك الساعة نتلاقاو في الاخر ديال الفيديو. خليكم معايا. كنقول لكم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله مع شي فكرة جديدة وشي فيديو جديد ولا شي موطور واحد اخر، ولا مع شي test ride ديال ال X نيت، شي piste ولا شي حاجة ديال l'aventure. المهم باش ما نطولش عليكم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. كما قلت لكم كنتمنى ان الناس تكون استفدات من هذا الفيديو القصير، وفي نفس الوقت اللي فيه واحد الافادة كبيرة انك كيفاش تسوق الموتور وكيفاش ت manipuler الموتور ديالك الا كنتي اول مرة داخل على هذا ال domaine. كان معكم حكيم كسيريكا من مدينة قنيطره. كما كتعرفوا les test ride واي حاجة متعلقه بالموتور، خليتي شي سؤال في commentaire ولا دخلتي عندي الانستغرام اللي كنحطو ديما في ال description وصيفطتي لي message كنجاوبك في البلاصة. بغيتي نعاونك انك تشري شي موتور ولا شي حاجة في شي information تالفه ليك في مرة هاربه، اجي لعندي مرحبا على الراس والعين. vrai عارف راسي قطعت هاد المدة، ولكن مع شي ظروف وكذا هادشي كامل غادي ن partager معكم باش ما نطولش عليكم. كان الفيديو هو هذا مع TRK. كنشكروا مول الموتور اللي عطانا confirmation اننا نديرو فيديو بموتور ديالو، شكرا بزاف. تسناو ان شاء الله باقي جاي الجديد. انا حاولت انني ما نضيعكمش بزاف، كما كتشوفوا اول مرة كنصور بالليل في الظلمة، تساليت الشغل كامل وعيان، ولكن ضروري انني خصني نصور لكم لحقاش غبرت واحد الغبرة اللي خايبة، ولا بقيت كنساين شي وقيته باش فين نصور راه ما يمكنش، plein ديال plein ديال plein. المهم باش ما نطولش عليكم قلت لكم كان معكم حكيم كستريكا في مدينة قنيطره. عندك شي تساؤل دخل description ودخل عندي الانستغرام ولا في شي commentaire في الفيديو نيت، وخلي واحد like باش تقدر لي التماره هذه وهاد اللعيبات اللي كندير باش ما نطولش عليكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي، وعرفتكم ما نسيتوهاش. salut motard، تهلاو ليا في ريوسكم.